بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أيها الإخوة والأخوات ورحمة الله وبركاته. نتحدث في هذه الحلقة عن منهج القرآن في بيانات الردة. هل حد الردة ثابت في الحقيقة الدينية كما هو في الحقيقة الفقهية؟ حد الردة مما لا ينازع فيه فقيه فقيها ولا مذهب مذهبا. حد التفاصيل إلا قليلا، وأزهقت به عشرات الألوف من الأنفس الزكية والعقول الحرة ورجال الرأي المختلف، حتى أقام له المهدي العباسي وزارة ووزيرا يتتبعون الزنادقة في كل مكان، فقتل ما لا يحصيه إلا الله من الناس، فبات محمودا عند فقهاء زمانه وأملا مرجوا عند فقهاء ما بعد زمانه. التدبر في كتاب الله يفرض إعادة النظر فيما تسالمنا عليه. هل له أصل من الدين أصلا؟ هل هو ثابت في الحقيقة الدينية كما هو في الحقيقة الفقهية؟ هل هو شرع الله أم شرع الخلفاء والفقهاء؟ هل هو ضلالة عن الهدى أم تمسك به؟ حد الردة أقصى من انتهكت به الحرية وناقض كلمات الله في كتابه، وهو على قوته عند الفقهاء لا أثر له في كتاب الله، بل كلمات الله تجري في غير واديه. وقد وردت الردة في كلمات الله ولكنها شيء، والردة التي جعلوها حدا شرعيا وقيدا مانعا لحرية العقيدة شيء آخر. ليسوا في غفلة عن كلمات الله في حرية العقيدة وأنها كثيرة، إلا أنهم نسخوها بآية سموها آية السيف، قطعوا بسيفها رحمة السلام قبل الأرواح، ومن يومها والسيف دعوتنا وشعارنا، حتى لا تجد أعز في نفوسنا من السيف افتخارا وتبخترا. فكان النبي كما زعموا يعلي بالشعار: بعثت بالسيف بين يدي الساعة حتى يعبد الله وحده لا شريك له، وجعل رزقي تحت ظل رمحي، وجعل الذلة والصغار على من خالف أمري. أشعار نبي هذا أم شعار جبار؟ وأين هو من وصف الله له بالرحمة المهداة للعالمين؟ وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فهل نسخت الرحمة بارتزاق الغزو القبلي وعدنا للجاهلية الأولى؟ أمر عجيب. العقل والحرية قاعدتا خطاب القرآن، إذ يخاطب عاقلا مختارا مسؤولا عن تبعات أعماله، مالكا لقراره الحر المريد المختار. دين المسلمين، حتى لا أقول دين الإسلام،
وقع في ازدواجية بين حرية الإنسان التي هي أساس التكليف فتمسكوا بها، إذ لا يقوم الدين إلا بها، ولم يفهموا منها إلا تبعية الأعمال لفاعلها، وهو وجه من الحق، وزاوجوها مع وجوب الإيمان والاستقامة التي هي من أوامر الدين، فتسلطوا بعصا الوجوب على خيار الحرية، وهما بالإكراه نقيضان، إذ لا طاعة لمكره، فأثبتوا أن كل نفس بما كسبت رهينة، ثم ألزمونا بالإيمان وتبعاته ولو مكرهين، لتحقيق وعد الله بإظهاره الإسلام على الدين كله ولو كره المشركون كما يزعمون. ومن يومها ونحن نعاني من هذه الازدواجية القلقة والمنطق المعوج. كن منافقا إن لم تؤمن بقلبك لتسلم من سيفنا. أرنا الطاعة والتسليم ببدنك، ثم الله حسيبك على ما في قلبك. أعطنا يدك وأعط الشيطان قلبك إن شئت. أليس هذا مما نقبله ونصر عليه؟ أليس عندنا أسلم لصاحبه من حرية التعبير والضمير؟ فإن كنا كذلك فعلى ما يلام المنافق في نفاقه؟ أليس في ذم الله النفاق دليلا على الحرية؟ فلو لم يكن أمام المنافق خيار سوى النفاق ليسلم وينال حقه لما كان للذم وجه، ولكان الذام هو المستحق للمذمة، كما يقول الشاعر: ألقاه في اليم مكتوفا وقال له إياك أن تبتل بالماء. المنافقون كان عدم الإيمان خيارا مفتوحا أمامهم، ولكنهم أظهروا الإيمان خشية من التصريح، وجبنوا عن التصريح لأسباب تعود إليهم لا إلى النبي. أما وقد صيرنا الإيمان بالإكراه واجبان، فلا ملامة على منافق يطلب السلامة من بطشنا. النهي عن الإكراه في الدين روح منتشرة في سور القرآن وآياته بعناوين مباشرة وغير مباشرة، لا تقتصر على المعروف من الآيات مثل لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. هاي مشهورة. ومثل ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين، وأمثالها من الآيات الناهية عن الإكراه صراحة ولفظا. لا يقتصر القرآن على ذلك فقط، فهناك آيات كثيرة تقتضي عدم الإكراه، وبدونه بدون عدم الإكراه لا يكون لها معنى، مثل نفي الجبارية عن النبي. بسم الله الرحمن الرحيم: نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. الجبار هو القاهر غيره على ما يريد، نفاها الله عن النبي، ليس له أن يكون جبارا.
ويقهر غيره على ما يريد. ومثل نفي الحافظية: قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. الحفيظ من يحصي على الناس أعمالهم، لست عليهم بحفيظ، لا تحصي على الناس أعمالهم. ومثل نفي كونه مسيطرا: فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. السيطرة هي التعهد للشيء بتسلط عليه بقهر وقوة، لست مسيطر. ومثل نفي كونه وكيلا: وما أرسلناك عليهم وكيلا. الوكيل الموكل إليه إيمان الناس وعدمه، فهم الوكلاء على أنفسهم، لست وكيلا عليهم آمنوا أم لم يؤمنوا. فهذا نموذج من الآيات. وهناك آيات تثبت للنبي صفات تتنافى مع الإكراه. التبليغ: فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين، بحيث لا يلتبس على أحد جوهر ما هم مدعوون إليه وأهميته والعواقب التي تنجم عن تركه والحجب التي بينهم وبينه والطريق المؤدية إليه إلى آخره. هذه مهمة الرسول. ومثل التبشير والإنذار: وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. البشارة بالخير المتوقع والنذارة بالشر المتوقع، هذه مهمته، يبشر وينذر. ومثل الشهادة: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. الشهادة حضور وعلم وإعلام، فعلى الرسول أن يكون حاضرا عالما بما يؤدي، معلما للناس بمحتوى رسالته، هذا واجبه. ومثل الدعوة: وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الدعوة هي طلب إمالة الشيء إليك بصوت وكلام منك، فهذه مهمة الرسول. وكذلك البيان والتبيين: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم. البيان هو الإيضاح والكشف، هكذا فقط، بين وأوضح. ومثل الجدال بالتي هي أحسن: أنا أعدد مهمات الرسول التي تكشف عن عدم الإكراه. الجدال بالتي هي أحسن: وجادلهم بالتي هي أحسن. وما هو الجدال بالتي هي أحسن؟ ما قلص المسافة بينك وبين المختلف ومتن الصلة. ما قلص المسافة ومتن الصلة بين المختلفين، وليس ما قطع. وهناك نموذج من الآيات يفهم منها حرية العقيدة، يفهم منها، لا تتكلم بطريقة مباشرة ولكن مقتضاها يفهم منها. سنة الاختلاف: ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك
لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. وسنعرض لهذه الآية بالذات في حلقة خاصة لاحقا. ومثل سنة التأخير: ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. يؤخرهم، لهم حق أن يؤخروا إلى أجلهم. سنة الإمهال: فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. الإمهال خلاف العجلة، ومراده هنا إعطاء الفرصة كاملة للفرد ليراجع وعيه ويغير فكره ويعتبر بالعبر. حقه. سنة الإملاء: ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. الإملاء هو الزيادة في الزمان وغيره. أعطه فرصته لعله يرجع. سنة الإمداد وهو التتابع في العطاء: فذرهم في غمرتهم حتى حين أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. له حق، الله يمد وأنت تريد أن تقطع. سنة الإمتاع: ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. فالكفر لا يقطع نزول النعم الدنيا عن الكافرين ولا يوجب ظلمهم حقوقهم الدنيوية. كونه كافر لا يسقط حقوقه الدنيوية. سنة استكمال الفرصة: يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. يؤخر لعله التأخير يفيده. سنة استيفاء الكافر أجره في الدنيا: من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. وقاعدة أن حساب اختيار الكفر هو في الآخرة فقط وعلى الله وحده بعد إيابهم إليه لا في الدنيا ولا أوكل لأحد إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم في الآخرة. ليس لك أن تعاقبه على كفره في الدنيا، لا توجد عقوبة على الكفر في الدنيا. وهناك نماذج أخرى من الآيات، توجيهات في الدعوة تكشف عن الحرية، آيات تأمر بالإعراض: فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. أعرض عنه، بلغ، فمن شاء
قبل، ومن لم يقبل وأصر على الرفض فأعرض عنه ووله ما تولى. لا أن تكرهه. الأمر بالصبر في الدعوة، واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. اصبر. الأمر بالصفح، وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. قبول الكفر كخيار سلمي، ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم لكم دينكم ولي دين. العمل على المكانة، قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. العمل على الشاكلة، قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. التخلية والترك، أعدد آيات يفهم منها الحرية، مقتضاها الحرية. التخلية والترك، ولو شاء ربك ما فعلوا فذرهم وما يفترون. رفض القتل في قضايا الرأي، إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. شرعا وأخلاقا لا يجوز للمرء أن ينهى عن خلق ويأتي مثله، وقرآنا كذلك قال الله تعالى وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه. فهذه كلها دلائل على حرية الاعتقاد في القرآن، مدعومة بسيرته صلى الله عليه وآله. فأين ذهب كل هذا حتى صار الإكراه واجبا وقتل المبدل دينه دينا؟ أليس هذا مما أضلنا عن الدين القويم؟ وأن ما فينا روح التعصب وفكر التكفير وقسوة الانتقام وفجور الخصومة، وقتل في المسلمين روح التسامح وسعة الصدر والصبر على الناس والبر بهم والمحبة والدعوة بالتي هي أحسن. هناك منظومة أخلاقية عظيمة دمرها هذا الفكر الظلامي القائم على حب القتل والتصفية والاحتقار للآخر المختلف. لماذا تسالم الفقهاء والسلاطين على حكم الردة وتواصوا بالعمل به؟ لم يذكر الله عقوبة دنيوية على الكفر، فمن أين جاء الفقه بأحكامه؟ بل فصلوه تفصيلا يحسب السامع أنهم ما قالوه إلا عن الله ورسوله. قالوا المرتد عبارة عن من خرج عن دين الإسلام، هذه تفاصيلهم، وهو قسمان: فطري وملي. المرتد الفطري وهو الذي ولد على الإسلام من أبوين مسلمين أو من أبوين أحدهما مسلم، ويجب قتله وتبين منه زوجته وتعتد عدة الوفاة وتقسم أمواله حال ردته بين ورثته. المرتد الملي الثاني وهو من أسلم عن كفر ثم ارتد ورجع إلى كفره، وهذا يستتاب، فإن تاب خلال 3 أيام، لاحظوا التفصيل، فهو يعني عود مسلم، وإلا قتل في اليوم الرابع.
ولا تزول عنه أملاكه، وينفسخ العقد بينه وبين زوجته، وتعتد عدة المطلقة إذا كانت مدخولا بها. لاحظ التفصيل. إذا ارتدت المرأة ولو عن فطرة لم تقتل، مو مثل الرجل، وتبين من زوجها وتعتد عدة الطلاق وتستتاب، فإن تابت فهو، وإلا حبست دائما وضربت في أوقات الصلاة واستخدمت خدمة شديدة ومنعت الطعام والشراب إلا ما يمسك نفسها، وألبست خشن الثياب. كلام لم يعلم على عهد الرسول صلى الله عليه وآله. فكثيرون ارتدوا عن الإسلام أو بدلوا دينهم. لم يروي التاريخ العملي للنبي أنه قتل كافراً لكفره ولا منافقاً لنفاقه، ولا تجد قرآناً يتحدث في هذه القضية. ولكن لما قررته السياسة تم هناك اختلاق عدد من الأقاويل على ألسنة الصحابة والتابعين تسند مزاعمهم. فحين تعلم أن التدوين تم في عهد من ابتدعوا حد الردة، يمكنك أن تفهم هدف الأقلام التي كتبت التاريخ، إذ التاريخ يكتبه المنتصرون. إذ حد المرتد ولد في رحم السياسة لأجل حرب المختلفين وفرض الرأي الواحد وتصفية الخصوم، ثم ارتضاه كل عدو لعدوه، فتواصوا به خوفا وطمعا، وهو لا أصل له في الدين، وهو المكمل العملي للهدف من التكفير. فبالتكفير يخرجونهم من الدين، وبحد المرتد يخرجونهم من الدنيا. فمضى في المسلمين ضلالة أريقت بها دماء غزيرة، وقطعت بها ألسنة الحق، وأظلمت آفاق البصائر. يكفي أن الحسين عليه السلام لدى البعض قد قتل بحد الردة أو البغي لدى آخرين، فما بالك بمن دونه. وقتل المرتد أكبر مناقض لحرية الاعتقاد التي هي الروح المبثوثة في القرآن كله منذ أول نزوله في مكة حتى آخر نزول له في المدينة. وإن تطلع على سيرة النبي لا تسمع لهذا المفهوم وجودا، إلا أنك ستجد من يضع بعد ذلك موضوعات على لسان النبي وكبار الصحابة أنهم فعلوه وقتلوا وأمروا بالقتل، بل بالحرق أيضا. فقذارة الإعلام السياسي لا حد لها، فالواجب الحذر من كل مقالة قيلت في زمن الانقلاب والتدهور السياسي، فقد اختلقت روايات وشخصيات وأحداث صارت مسلمة عندنا ليس لها أصل ولا وجود، فقد مات أشخاصها الحقيقيون أو المفتعلون وعاد لسانهم مقطوعا. وبشهادة الناس كلها أن الدس والكذب كان ضخما جدا، فكل ما يقال من دلائل تاريخية في زمن النبوة يجب تكذيبه،
لتعارضه مع المعلوم من سيرة النبي والمشهور من رفضه المطلق لقتل أصحابه من المرتدين والمنافقين والكافرين، عدا عن الركن الأكبر وهو مخالفتها لصريح آيات القرآن التي أمرنا النبي نفسه وآله الكرام في حال الشك بالرجوع إليها لعلمهم بكثرة ما سيكذب عليهم بعد رحيلهم، فقالوا اعرضوا، أمرنا بعرض ما يردنا عنهم لقبوله أو رده على ثوابت القرآن الكريم الذي وحده لن تعبث به يد الدس والوضع. الارتداد حالة طبيعية، حالة طبيعية الارتداد في كل حراك إنساني، كان ولا يزال متوقعا في كل جماعة اصطفت على هدف وغاية، فلا يكاد مشروع يبدأ بنفس الجماعة التي بدأت هو ينتهي بها، فتحول وتبدل مواقف الأفراد أمر محتوم، وهو من طبيعة الاجتماع، والواقع خير برهان. لا يقتصر ذلك على دين دون دين، ولا عقيدة دون عقيدة، ولا حزب دون حزب، فدخول الناس وخروجهم لا يعد معيار صحة ولا سقم، إذ هو طبيعة نفوس. فالمسلمون عرفوا الارتداد بوجوه متعددة، والقرآن مر على ذكر بعضها: إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. وهو لا يتعلق بمن هو خارج عن المسلمين، الردة فقط بالمسلمين ودينهم، لا يتعلق بمن هو خارج عنهم، لم يرتبط بعلاقة معهم، فلا يقال للكفار ولا المشركين، ولا حتى المسلمين الذين لم يهاجروا للمدينة وبقوا في قبائلهم، لا ولاية بينهم وبين المسلمين، فربما أسلم كثيرون ولكن لم يهاجروا، ولم يعلم بهم إلا قومهم، وبقوا في بلادهم، لا علاقة ولائية بينهم وبين مركز الإسلام في المدينة، لا يقاتلون ولا يعاهدون، فحتى هؤلاء هم خارجون عن مفهوم الردة القرآني. إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. وسوف نتابع الحديث عن موضوع الردة في الحلقة القادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.